هاي موح. السلام عليكم خاوتنا، او محمد واو خو بوعلام la France. محفوظ. محفوظ ومحمد متهلي فيه. محمد بن يوسف عندك شعر. من محمد بن يوسف ما شاء الله، وليد deuxième يا شيخ. هذه تقعد ذكريات. او الشيخ محفوظ الله يبارك. هذه تقعد ذكريات يا الحياة كامل. شيخ احكي لهم. احكي، قول لهم راني مليح. انا راني مليح. هذه يشوفوك صحابك، يشوفوك les anciens. محفوظ خو بوعلام من فرنسا. محفوظ خو بوعلام من فرنسا يسلم كاع على احبابه في فرنسا. في فرنسا وفي الجزائر وفي القصبة. ها لا لا شابه. قال الحاج محمد العنقه. قال لك وشنو الحاج؟ محمد العنقه. او يشوف. قول هكاك بصورك باش يشوفوك احبابك في فرنسا. ان شاء الله. ان شاء الله.